Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va traiter la partie numéro 2 concernant les opérations courantes d'un cas d'un examen de passage spécialisé la gestion des entreprises concernant la partie des opérations courantes. Donc voilà, هما les données de l'exercice ديالنا. Donc هنايا هما les données, les questions عندنا هنايا. La première question, ils nous ont demandé de présenter les factures numéro D80 et D82 et passer les écritures comptables. Donc, ils ont 26 points, 2 points pour chaque opération. Donc, les données de l'exercice. Donc, أنا غنعطيكم واحد المهلة باش أنكم تقراو les données ديالكم وتطبيوهم عندكم في البيسي ديالكم وغنخدموهم. Donc c'est un cas réel. Donc هذا cas اللي ديجا الدراري خدموه ودوزو فيه الباساج ديالهم. دونك كيف ما كتلاحظوا هاد لي زوبيراسيون خصكم ديما انكم تخدموا بليزيور اوبيراسيون كوم سا تقدروا تشوفوا كاع لي كان اللي تقدروا تطيحوا فيهم. دونك على بركه الله غنبداو عندنا طلبوا منا في لا بروميير كيسيون نديروا دو فاكتور. دونك غنمشيو لا فاكتور الاولانيه نصاوبوها نديروا لا فاكتور نيميرو 2. دونك هنا لا فاكتور الاولى عندنا اللي هي دي 80 اللي طلبوا منا. دونك هادو هما لي دوني ديالها. قال لك لو 5 vente de tubes 50 mm pour un montant brut de 63 000 dirhams. On a un rabais de 2%, remise 1%, port forfaitaire 750 dirhams, hors taxe, l'escompte 2%, règlement par chèque bancaire, la TVA 20%, la facture numéro D80. Donc, on a la facture ديالنا الأولانية. Donc, غنمشيو le montant brut ديالنا في la facture. عندنا فيه 63,000 درهم. دابا غادي نديرو لا ريدكسيون اللي عندنا. دونك الريدكسيون الأولى اللي عندنا غابي فيها 2%. عطينا لو نت كوميرسيال نيميرو 1 وعندنا غوميز فيها 1%. عطينا لو نت كوميرسيال نيميرو 2. عندنا واحد ليسكونت يعطينا لو نت فينانسي وعندنا لا TVA 20%. وعندنا لو بور عندنا لا TVA سور بور وعندنا لو نت ابي. دونك هنا كنحط دوك لي زيتاب اللي عندي وكنخدم عليهم. وكنبداو 63,000 غنضربوها في 2% غتعطينا 1260. دونك هادي اديدوير هادي مو هادي غتعطينا 61,740. دونك هذا لو نت كوميرسيال نيميرو 1. عاوتاني هذا غنضربوه في 1% غتعطينا 617.40. عاوتاني هذا مو هذا غتعطينا 61 تعطينا 61,122.6. دونك ليسكونت عندنا فيه 2%. دونك هذا فوا 2% غتعطينا 1222.45. دونك هادو موان. دونك هادو سو سون دي ريدكسيون. دونك هادو ريدكسيون كوميرسيال كاملين. دونك هنا نت فينونسي وهذا مو هذا غادي يعطينا 59,900,15. La TVA c'est 11,980,03. Le port 750. Forfaitaire, lorsqu'on dit un port forfaitaire, c'est-à-dire la TVA est 20%. Donc 150 هذا puisque عطاونا hors taxe. donc نديرو TVA كون عطاونا TTC غنحيدو منو TVA ونحطوه هنا hors taxe. Donc le net à déduire c'est le net financier plus la TVA plus le port plus la TVA. Il va nous donner 72,780,15. Donc هذه هي la première facture ديالنا. دونك هكا كنخدموها. دابا غادي ندوزو لا دوزيام فاكتور. بالنسبه لا دوزيام فاكتور عندنا هي هذه تي 82. دونك هي هذه لوبيراسيون نيميرو 12 هي هذه تي 82. دونك عندنا فيها قال لك ادريسي ا سون كليون لا فاكتور نيميرو 82 relatif à des marchandises. Le montant brut 43 500. عندنا لا TVA 20%.
ما عندنا لا remise لا restaure لا rabais donc les réductions كاملين ما عندناش. عندنا le transport est assuré par les propres moyens de l'entreprise. Lorsqu'on dit le transport est assuré par les propres moyens de l'entreprise, c'est-à-dire c'est la TVA غتكون عندنا 20%. Donc هذا هو لوغ تاكس نضربوه 20% au règlement contre la lettre de change. Donc غنديرو client effet à recevoir. Donc هنايا غنديرو la facture ديالنا غنديرو ليها l'enregistrement ديالها. Donc عندي le montant brut 43 500. La TVA عندي 20% غتجيني فيها 8700. Le port ندي فيه 525 نضربوها في 20% غتجيني 105. هذه هي التيفيا sur le port ديالي. et bien sûr غنجمع هادو كاملين باش تجيني لو نت ا بي. غتجيني 52830. هذا هو لو نت ا بي. دونك هكا كنخدمو لا فاكتور ديالنا الاولى ولا فاكتور الثانيه. دونك هنايا راه شاك فاكتور عطاونا عليها 2 بوين. دونك هنا شاك فاكتور عطاونا عليها 2 بوين. دونك دابا هاد لي زوبيراسيون اللي بقاو لينا هنايا غادي نديرو لهم لونغيسترومون كونطابل ديالهم. دونك هنا كيف ما كتلاحظوا في هاد لي زوبيراسيون هادو ما قالوش لينا نديرو لي فاكتور ديالهم. دونك هنا لي فاكتور خصنا نديروهم في البرويون ونحطو غير لونغيسترومون كونطابل. دونك تنجيو كندريسيو لو جورنال ديالنا بيان سور في لافوي ديالنا اللي كنخدمو بها. غنجيو غندريسيو لو جورنال ديالنا وغادي نبداو نديرو لونغيسترومون ديال شاك اوبيراسيون. دونك غادي نبداو على بركة الله نديرو نيميرو 2 l'enregistrement comptable. غادي ندريسيو لو جورنال ديالنا على هاد الشكل. دونك على بركة الله غادي نبداو نشوف l'opération الاولى. عندنا le chef comptable de la société Texma spécialisé dans la commercialisation des tubes PVC vous demande de comptabiliser les opérations ci-dessus. عندنا le 2-5. donc la première opération درتنا في le 2-5. عندنا acquisition à crédit de 6 mois. donc acquisition donc هنا في هذه الحالة l'entreprise هي واحد l'acheteur. très bien. donc في le 2-5 عندنا un serveur pour 15 000 dirhams. donc ملي كنقولوا un serveur كنهضروا على un matériel informatique. donc هذه la première élément عندنا هنايا. هنا عندنا une fourgonnette donc matériel de transport. donc عندنا matériel informatique و matériel de transport. donc نجي لهنايا غندير matériel informatique غادي ندير matériel de transport. donc هادو هما les premiers éléments عندي هنايا. وعندي بيان سور هادو خص تابليكا عليهم واحد لا تيفيا ديال 20%. دونك لا تيفيا غتابليكا على هذا وعلى هذا. دونك غتكون عندي ايطا تيفيا récupérable sur immobilisation ماشي sur charge حيت هادو sont des immobilisations. وفي l'opération عندنا هنايا عندنا اكريدي. دونك اكريدي نورمالمون اكريدي خصنا نديرو فورنيسور ولكن هنا عندنا اكريدي moins d'un an. Donc, lorsqu'il s'agit d'une opération qui a été effectuée pendant une durée, à crédit pendant une durée moins d'un an, donc on dit dette sur acquisition d'immobilisation. On dit dette sur acquisition d'immobilisation. En matériel informatique, خديناها ب 15 000. هذه خديناها 480. bien sûr غنابليكيو لا TVA على هادو غتجينا 111 000. et bien sûr la dette l'acquisition هادي بلس هادي بلس هادي. هذا هو لو نت. حنا نقولوا هذا هو لو مونطون بروت وهادي هي لا TVA ديال 20% sur les deux. donc غتجيني فيها 606 000. donc هادي هي لا بروميير اوبيراسيون ديالنا. bien sûr غادي نديرو les numéros de compte ديالنا غنقلبوا عليهم ونديرهم في le plan comptable. d'abord غادي ندوزو la deuxième opération qui est effectuée في le 4-5.
5. Voilà. Donc نحطو لو 4 5 هنايا في لو جورنال ديالنا قال لك لو 4 5 فون دو تيوب diamètre donc vend de marchandises هنا حيت لا مارشانديز اللي خدامين عليها هما هو لي تيوب. Donc vend de marchandises 20 mm au comptant par chèque bancaire. Le montant brut 30 000, remise 5%, l'escompte 2% et la TVA 20%. Donc انا غنصاوب معكم واحد لا فاكتور هذه. و bien sûr les autres factures ما نصاوبوهمش حيت صافي راه ولا باين. دونك هادي لا فاكتور نيميرو لو 4 5. دونك نديرو هاد لا فاكتور هادي. دونك عندنا لو مونطون بروت عطينا 30 000. عندهم دايرين ليهم واحد الغوميز ديال 5%. دونك اليونات كوميرسيال نيميرو 1. وعندهم واحد ليسكونت 2% le net financier et غتبقى لنا لا TVA et le net à payer. D'accord, donc هنايا عندنا 30 000. نشوفو الكالكولاتريس 30 000 fois 0,5 غتعطينا 1500. 30 000 moins 1500 غتعطينا 28500. هادي فوا 0,2 ديال ليسكونت غتعطينا 570 موان غتعطينا 27930 فوا 20% غتعطينا 5586. هادي بلوس هادي ça nous donne 33516. دونك هادي هي لا فاكتور ديالنا وغنديرو لونجسترمون كونطابل. بيان حنا ماشي مجبرين يعني نعطيكم غير اكزومبل كيفاش نحطوها. دونك عندي هنايا فون دو مارشانديز بيان سور تكون عندي فون مارشانديز تكون عندي ايتا TVA فاكتوري. هادو سو سون لي زيليمون دو باز. عندي هاد لوبيراسيون فيها باغ شيك دونك تكون عندي بنك وعندي واحد ليسكونت بيان سور اكوردي باسكو انا هو لو فورنيسور. دونك جي اكوردي واحد ليسكونت واحد لا ريدكسيون فينونسيي لواحد لو كليون ديالي. دونك لا بوك تنحطو له نيت ا بي ديما. دونك 33516. ليسكونت اللي عندي هنايا عندي 570. هنا غنحط ديما لو نيت كوميرسيال 28500 et la TVA c'est 5586. Donc هذه هي la deuxième opération. Bien sûr إلا بغيت نحط هادونا نحطوهم 76 86 51 41 44 55. Après غادي ندوزو la troisième opération اللي دات في le 5 5. Donc نشوفو la troisième opération عندنا قال لك obtenu sur la facture d'avoir numéro AV42 une ristourne de 1% sur un chiffre d'affaires de 300 000 lors taxe la TVA 20%. donc هنايا خدا واحد الريستورون donc une réduction على واحد le chiffre d'affaires يعني الفونت ديال 300 000. donc غنشد 300 000 غنضربها في 1% غتعطيني 3000. donc 3000 درهم هو لو مونطون بروت اللي انا خديت عليه ديك الريستورون. وبيان سور هذيك 3000 خصني ندير ليها لا TVA ديالها اللي هي 600. دونك غتولي عندي 3600. دونك بيان سور هذا سي ان ريستورون اوبتوني. دونك دخلوا لي انا الفلوس. دونك في هذه الحاله غنحط هنا فورنيسور عندي بيتي لو فورنيسور حيت هو اللي خرجوا من عنده الفلوس وغنكريديتي رابي ريميز ريستورون اوبتوني وغتجيني 3600 حيت داخله فيها لا TVA. وغتجيني هنايا 3000 هنا غنحط لا TVA ايتا TVA récupérable. هنا نحط 600. بيان سور غنحط هنايا 44 11 هنا 61 19 هنا 34 55. جوج غتقولوا لي علاش حطينا هنا ريكوبيرابل ماشي فاكتوري حيت هادي اوبتونو حيت في كلاس 6. دونك لي شارج ديما كيمشيو معاهم ريكوبيرابل. كون كانت هنايا فاكتوري اوبتوني اكوردي غتجي لهنا خصها تكون TVA فاكتوري. دونك كيمشيو حتى نمشيو على حساب هادي سي اون شارج دونك غتدخل معاها هادي ريكوبيرابل ماشي فاكتوري. دونك غادي ندوزو لوبيراسيون سويفون اللي دارت في لو 7 5.
L'opération suivante, vente de tubes 50 mm pour un montant brut 63 dirhams, rabais, remise, port forfaitaire 750, escompte 2%, règlement par chèque bancaire, la TVA 20%, la facture numéro 80. هذه هي لا فاكتور اللي كنا خدمنا في الاول. هذه هي لا فاكتور اللي كنطلبوا منا، اللي هي هذه هي لا فاكتور اللي كنطلبوا منا. دونك ندير لها لونجيسترومون كونطابل. دونك هنا عندنا فونت، دونك هنا عندنا فونت دو مارشانديز. دونك نجي لهنا نحط فونت مارشانديز، بيان سور تمشي مع TVA فاكتوري. عندي عندي بور فورفيتير، دونك بور اي فري اكسيسوار. فيما تكون عندي TVA 20% بور اي فري اكسيسوار، بيان سور خلصنا باغ شيك دونك تكون عندي اسكونت اكوردي. وغنجي نحط هنا، نحط ديما لو نيت ابيي اللي هو 72780.15. ليسكونت غنمشي نحط لو مونطون اللي عندي في ليسكونت 1222,45. هنا نحط عفوا سمحوا لي، هادو خصني نحطهم هنايا راني تلفت. دونك 72,780.15 هنايا 1222,45. دونك هنا نحط لو نيت كوميرسيال. لو نيت كوميرسيال عندي هنايا هو 61,122.6. لا TVA فاكتوري هي لا TVA ديال لو بور بلس لا TVA ديال هنايا. غادا تجيني في لا TVA 12,130.02. لا TVA في لو بور غادي بيان سور هنا في لو بور غادي تجيني 750. كانوا ديجا عطاونا بور فورفيتير. دونك هذه هي لوبيراسيون. غنحطو النيميرو د كونط 44,55. لو بور ناو 71,27. هادو رانا حنا المهم هما هادوك. ليسكونت 63,86 51 41. دونك هذه هي لابيراسيون. جو ميكسكوز على هاد ليغور اللي درت هنا. ابخي غادي ندوزو لوبيراسيون اللي وراها اللي درت في لو 9. effectivement اللي درت في لو 9 5 فيها فونت دو تيوب 20% فراجيل ا كريدي بور 60 درهم 60,000 درهم. لا TVA كونسينياسيون. هنا كاين عندنا هنايا لومبالاج. دونك هنا هاد لوبيراسيون حتى هي لومبالاج غنخدمو اوبيراسيون بوحديتها في لا فاكتور باش نشوفو كي درنا ليها. دونك هادي هي لا فاكتور ديالنا. عندنا لو مونطون بروت هاد لا فاكتور عندنا فيه 60,000. ما عندناش لي ريدكسيون، عندنا لا TVA 20%. غنحسبوها تعطينا 12,000. دونك هادي غتزاد على هذا. وعندنا لومبالاج شحال عندنا فيه. لومبالاج داير لينا 100 كيس 54. دونك 100 ضروبه في 54 دونك هي 5,400 حتى هي غتزاد. دونك لو نيت ابي عندنا هنايا هو 60,000 بلس 12,000 بلس 540 اللي هي 77,400. دونك هذه هي لوبيراسيون ديالنا. غنجي لهنايا لونجيسترومون. درت هاد لوبيراسيون في لو 9 5. دونك شنو عندي فيها فونت. دونك غندير هنايا فونت مارشانديز تمشي مع ديما TVA فاكتوري. هنا قلنا غنحطو لو نيت كوميرسيال اللي هو لو مونطون بروت هنا حيت ما عندناش لي ريدكسيون هي 60,000. لا TVA عندنا 12,000. دونك حتى دابا مزيان غيبقى لينا لومبالاج غنحطو فيه 5,400 غتحط هنا. وغنحطو كليون AEMC. دونك هاد لو كونط هذا هو 44,25. هذا هو لو كونط ديال لومبالاج. فيما يكون عندنا لومبالاج ديال الفونت كنحطو هاد لو كونط هذا. دونك هنا 44,55 هنا 71,11 ولا لو مود دو ريغلومون عندنا اكريدي. دونك كليون 34 21 غنحطو كليون. غنحطو لو مونطون ديالها هو لو نيت ابي 77,400. دونك هذه هي لوبيراسيون ديالنا. دونك دابا غادي ندوزو لوبيراسيون سويفون
اللي دارت في لو 10 دونك نمشيو لهنا وغادي نشوفو لو 10 عندنا شنو فيها. لو 10 عندنا ريبريز دو 30 كاس ابري 39,000 درهم لونيتي اون ريزون دو لور ديفيكتوزيتي. دونك هنايا بعنا واحد 30 كاس رجعت لينا نورمالمون حنا بعنا 100 54 دونك رجعوا لنا 30 درنا الريبريز ديال 30 كاس انها كان ديفيكتويز دونك فيها دي بروبليم. دونك 30 في 39 دونك داكور دونك 30 في 39 دونك هنا كريديتينا هاد الكونط خصنا نديبيتيوه باش نقصو منو داك المونطون اللي ما نقصناش. دونك نديرو كليون هذا اللي كان هنا نورمالمون دخلات فيه 5400 نورمالمون ما خصهاش تدخل فيه 5400 خصنا نقصو منو هادو اللي درنا ليهم لا ريبريز اللي هما شحال دونك 30 في 39 دونك 30 في 39 هي 1170 داكور. دونك عندنا 1170 ولكن هاد 1170 بيان سور فيها واحد البونيس وفيها واحد لا تي فاكتوري. دونك هنايا منين غنجيو لهنا غنحطو كليون حيت لو كليون مشات له 1170 هي اللي رجعنا له ولكن رجعنا له معاها واحد البونيس سيغ الريبريز وبيان سور هاد البونيس خلص عليه واحد تي فاكتوري ولو كليون اللي غيمشي هنا هو هذا بلوس البونيس بلوس لا تي فاكتوري. بالنسبه لو بونيس عندنا هنايا بالنسبه لو بونيس هنا غنوريكم كيفاش غنخدمو. شنو عندنا هنا في الاول عندنا ان هاد اليوم لوبيراسيون نيميرو خدينا ب 54 درهم وتنقصات لنا 39 دونك غنشدو 54 ناقص 39 غتجينا 15 دونك هاد 15 درهم هو داك لو بونيس وغنشدو هاد كانت عندنا 100 كاس دونك 100 دونك 30 كاس عندنا دونك 30 كاس دونك عندنا 30 كاس غنشدو هاد 30 ونضربوها في 15 غتعطينا 450 دونك هاد 450 راها تي تي سي خصنا نحيدو منها التيفيا ديالها. دونك الا بغينا نحيدو منها التيفيا غنقسموها على 1.2 يعطينا 375 و بيان سور لا ديفيرونس هو لا فاكتوري. دونك الا بغينا هذا اللي هنايا غيجينا هذا بلوس هذا بلوس هذا غتجي لنا 1620 دونك هكا كنخدمو. وبيان سور تتكون عندنا بونيس بيان سور هنا هادو 44 25 اللي كنا درنا قبيله 34 و 21. بالنسبه للبونيس عندنا فيه 71 27 5 فاكتوري 44 55 دونك هكا كنخدمو. ملي كتكون عندنا بونيس اسافوار كنشدو قلنا لو مونطون اللي خلصنا في الاول خلصنا 54 درهم في كل كاس الوغ كنا الغوبريز ديالنا غير 39 درهم دونك 54 ناقص 39 داك المونطون اللي غيعطينا كنضربوه في دوك لي كيس اللي داروا عليهم الغوبريز. هنا درنا على 30 دونك هذا فوا هذا وكنحيدو بيان سور لا تي في. دونك ان با اوبلي هاد لوبيراسيون دارت في لو 10 5 دونك دابا غادي نكملو لي زوبيراسيون ديالنا نشوفو لي زوبيراسيون اللي وراهم. دونك لوبيراسيون اللي تابعاهم دارت في لو 12 5 في لو 12 5 في لو 12 5 عندي فيها ادريسي ا سون كليون. دونك اون فوندو لا فاكتور نيميرو 82 دونك هاد لا فاكتور اللي كنا صاوبنا ديك القبيله غنجبدوها هي هادي دونك غنديرو فونت دو مارشانديز اون فوندو عندنا لا تي في فاكتور عندنا التي في وعندنا لو بور معندناش لي ريدكسيون. دونك ايتا تي في فاكتوري عندنا le port et frais accessoires 20% وعندنا client et fait à recevoir حيت خلصنا par la lettre de change
دونك هنا نحطو له نت ابي 82,830 هنا 43,500 la TVA c'est 8,805 et le port c'est 525. Bien sûr هنايا هاد la TVA هاد la TVA ديال هاد لو مونطون هذا plus la TVA ديال هذا. L'enregistrement comptable c'est 34,25 71,11 44,55 et le port c'est 71,276. Donc دوزو l'opération اللي وراها دارت في لو 14/5. Donc l'opération اللي وراها اللي دارت في لو 14/5 reçu la facture numéro relative à des marchandises. Donc هنايا on a reçu la facture, donc on a acheté في هاد الحالة. Donc هنا في هاد الحالة on est des acheteurs. Donc عندنا le montant brut 10,500 درت عندنا واحد الغميز la TVA règlement de 4,500 par banque et le reste par acceptation d'une lettre de change. Donc c'est très bien. Donc l'opération on a fait le montant brut, on a fait un remise وعندنا فيها la TVA. Donc هنا c'est pas la peine نديرو la facture. Donc عرفتي اش غنديرو؟ غندير لكم la facture هنايا، غندير لكم la facture هنايا واخا c'est pas la peine ولكن غنديرها. le montant brut عندي le montant brut عندي فيها هنايا عندي فيها 10,500. donc 10,500 هنا remise ديال 4%. 10,500 fois 0,04 c'est 420. هادي من 10,500 c'est 10,080. هذا هو لو نت كوميرسيال. لا TVA c'est 2016. le net à payer c'est 12,076. D'accord, donc on est déjà des acheteurs. Là, il faut faire attention. Donc on dit achat de marchandises, achat de marchandises, bien sûr état TVA facturé, état TVA récupérable à fois, état récupérable. Bien sûr il y a deux modes de règlement par la banque وعندنا la lettre de change. bien sûr ملي كتكون عندنا la lettre de change وكتكون عندنا achat de marchandises غتكون عندنا fournisseur، كتكون عندنا client dette، كيكون عندنا client dette effet à recevoir. normalement on a fournisseur, donc fournisseur effet à payer. fournisseur effet à payer. le contraire. le montant ديال هنايا la marchandise c'est 10,080. l'état TVA 2016. la banque une partie à à la banque il y a 4,500 et le reste lettre de change 7,596. donc هكا كتكون عندنا لوبيراسيون ديالنا نكونو كملناها. donc ندوزو لوبيراسيون اللي وراها اللي دارت في لو 17. donc le 17 remise à l'escompte de la lettre de change numérotée. donc remise à l'escompte. donc في هاد الحاله ما غنديرو حتى شي حاجه. donc في 17 كيما نسمعو remise à l'escompte غنديرو aucune écriture. نكملو هنا aucune écriture. opération اللي وراها دارت في لو 18 remise à l'encaissement de la lettre de change numéro 68 de 9000 درهم échéant le 17/6. d'accord. donc هنا عندنا في لو 18. donc le 18 donc عندنا remise à l'encaissement. donc ملي كتكون عندنا remise à l'encaissement كنديرو effet à l'encaissement. كنحطو المونطون ديالها 9000. bien sûr غنحطو هنايا في client effet à recevoir. effet à recevoir. enregistrement comptable c'est 51.
ندوزو لوبيراسيون اللي وراها اللي دارت في لو 19/06. هنا غنمشيو على هاد ديك 9000. دونك هنايا في l'opération numéro 19, reçu l'avis de crédit relatif à la remise à l'escompte du 17/5 lettre jour numéro T82. غنمشيو ل T82. Reçu l'avis de crédit relatif à l'encaissement l'escompte, taux d'escompte 10%, la commission 120, hors taxe la TVA est 10%. Donc هنا غنمشيو la lettre de change. غنمشيو لا lettre de change numéro 82 وغنخدمو عليها. دونك هنا هاد لوبيراسيون هادي il faut faire attention. عندنا هنايا reçu l'avis de crédit. دونك ليسكونت عندنا درت لنا في لو 17/5 وعندنا هنايا يعني هاد لوبيراسيون في لو 13/6. دونك من لو 13/6 ل 17/5 غنحسبو شحال من نهار. دونك لو 17/5 غتبقى عندنا 14 يوم ل 31 وهنا عندنا لو 13 دونك عندنا 27 يوم. دونك الا بغينا لانتيغي غنشدو داك لو مونطون اللي عندنا حنا 52,830 اللي كنا خلصنا في الاول باغ ليتر دو شونج غنضربوها في 0.01 اللي عطاونا لو طو دانتيري ونضربوه في 27 على 360. 20 ثم 360 نضربها في 0.1 نضربها في 52,830 تعطينا 396.22. دونك هذا هو لانتيري. وبيان سور عطاونا هنايا لانتيري خصنا نحط عليه بيان سور لا تيفي ديالو 10% اللي هي 39.62. هذه هي لا تيفي 10% على لانتيري. في لونغوجيسترومون كونطابل في هاد لوبيراسيون هذه ملي كتكون عندنا بحال هكا كنحطو بيان سور بونك، حيت بونك هي اللي كدير لنا لي زانتيري. ونحطو انتيري des empreintes et dettes. نحطو لي سيرفيس بانكير هما لي كوميسيون لي اجور. نحطو لا تيفيا ريكوبيرابل. هنا غنحطو كريدي ديسكونت. ملي يكون عندنا داك لا ليتر دو شونج نبغيو نخلصوها كنديرو عليها العمليه هادي. هنا غنحطو المونطون اللي خلصنا 52,830 اللي حطينا. لا تيفي عندنا هنا قلنا لقينا 39.62 غنحطوها. نحطو لي سيرفيس بانكير عطاونا قالوا لنا 120 في لي دوني ديال ليكزارسيس. ها هي قالوا لنا 120 وغطا مثلا تيزيدو لا تيفي ديالها. دونك هنايا 120 لا تيفي ديالها اللي هي 12 خصنا نزيدوها على هادي تعطينا 51.62. لي زانتيغي قلنا لقينا 396.22. واش غنديرو هذا بلوس هذا بلوس هذا غنقصو منه هذا. دونك لا ديفيرونس هي اللي غتبقى لا بنك تبقى لهم 52,262.16. دونك هذه هي لوبيراسيون ديالنا هكا كنخدموها. بيان سور غنحطو هنايا 55/20 تيفيا 34 34.55. لي سيرفيس بانكير 61.47. لي زانتيغي 63.11 51 كندوزو لوبيراسيون اللي وراها اللي دارت في لو 22. Donc le 22 عندنا endosser le billet d'ordre de valeur nominale 4050 à l'ordre de fournisseur. Donc هنا عندنا l'endossement de fournisseur ساهله. غنحطو fournisseur ونحطو fournisseur effet à payer ونحطو المونطون ديالها 4050. نحطو هنايا 44.55 غادي نحطو هنايا 44.15. نسير ندوزو لوبيراسيون اللي وراها لا ديرنيير اوبيراسيون على ما اظن لو 24 6.
هنا هذه عندها علاقه بديك لوبيراسيون في لو 24/6 effet à l'encaissement. Donc le 24/6 reçu à l'avis de crédit relatif à l'encaissement de lettre sur numéro 68 avec un prélèvement d'une commission de 90 درهم hors taxe. La TVA c'est 10%. Donc la lettre de change numéro 68. دونك هنا خصنا نرجعو لا ليتر دو شونج نيميرو 68 اللي دارت اللي خلصنا في لو 18/5. ها هي 68. دونك عندنا 9000. دونك هادي ساهله غنحطو هنايا. دونك عندنا بنك وعندنا سيرفيس بونكير عندنا TVA. علاش هاد لي سيرفيس بونكير قلنا 90 اللي كانوا قالك بريليفمون عليهم 10% اللي هي 9. وبيان سور تما خلصنا 9000. ها هي افي كليون افي ا ريسيفوار. هنا درنا افي ا لونكيسمون ديبيتيناها دونك سنكريديتيوها. غنحطو هنايا افي ا لونكيسمون. دونك غتكون 9000. دونك الا بغينا هذا موان هذا بلس هذا يكون موان 99. دونك هي 8901. غنحطو افي ا لونكيسمون 51 13 جوج 34 55 61 47 اي 51 41. دونك كيف ما كتلاحظوا هنا كنساليو لي زوبيراسيون ديالنا. دونك وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هاد لا فيديو هادي وتكونوا استفدتوا معايا. كيف ما كتلاحظوا اليوم خدمنا ان كا concernant les opérations courantes في واحد l'examen de passage ديال technicien spécialisé en gestion des entreprises. دونك كنشكركم على المتابعه ديالكم. ما تبخلوش عليا بجيم وبارطاج وكنتمنى لكم النجاح والتوفيق والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.